همزين رسول ما موجود واقدر العب براحتي. هسه وقت تصير علي نجمة، شلون سالفة؟ انا صقرهم صقر وما حد يقدر لي، انا لكم. ولك هذا منجي قاعد يسوي واحدة بالغرفة، قاعد يلعب بلاي. صار لي جد انا ما لاعب بلاي، لازم العب اليوم. ها ولك هاي ايش قاعد تسوي؟ اوه هم جيتني، شو تريد؟ شوف مودي، اني اليوم جيتك اريد العب بلاي لين صار لي هواي ملاعب، هم تخليني؟ رسول اطلع وسد الباب لا اطبقك ويا شرطة هسه. مودي يا شرطة تطبقني وياهم، لا ماما تروح تسمعك وتتخربط. تعطيني البلاي لو راح اقول للماما عليك. رسول اطلع وسد الباب لا رقعك بال joystick. يا معود ايش بيك صيح علي؟ ما اطلع. سد الباب رسول، جاي اقول لك. ما اسد. اقول لك مودي قابل البلاي بس لك، غير احنا كنا شركاء بيه، اعطيني خل العب. هو رسول شنو المشارك بيه؟ انت مط فلوس؟ غير انا نجحت جابوا لي اياه بس لي. اطلع وسد الباب يلا. هسه انا وين كنت؟ بسيطة. ولي هذا شلون راح اقنعه يعطيني؟ احسن حل انا عندي فلوس جوال، خل انزل اجيبهن واصعد له. لا والله على شنو؟ هي الغرفة مو مالتي ومالته؟ دخل اطب. ها شنو؟ شو جيت؟ تدور مشكلة؟ قوم اطلع رسول. شنو تطردني؟ الغرفة مو مالتي ومالتك. باوع احنا لازم نسوي لنا جدول، يوم لي ويوم لك. رسول ترى انا اصغر واحد والمدلل، اذا انزل واقول لامي الا تنومك بالاستقبال. انزل بق السيارة مع الشرطة. روح. يمه تبوق السيارة مع الشرطة وتتعارك ويا الشرطة وتطردني من الغرفة، بسيطة، الا اقول للشرطة عليك. متت من وراك، لك انت شبيك؟ يعني بكل يوم لازم تسوي مشكلة؟ هي غرفة ترى مو فندق. كافي رسول كافي، امشي انزل انزل، روح جيب صمون اي شيء. هذا اليوم قافل ما يهد البلاي، براحتك مودي. ما ادري وين تريد توصل. والله صار لي هواي ملاعب. هاي شلون يا الله يشتغل؟ لك يلا يلا، وين جماعتي؟ عفون بوحدي. لك يا الله هذا شلون يشتغل؟ معود هم راح تخرب لي ال PC، عوفه. لك رسول يمه تعال شوف الرسول. اي اشتغل. اسكت لك لا تصيح، ال PC بابا جاب لي اياه مو ماما جابت لك اياه. اي خل العب ماينكرافت. لك رسول انت شنو؟ ناوي تخرب ال PC مالتي؟ واقف جايك. شوف لك ارجع لمكانك، شنو انت مستحوذ على البلاي وال PC؟ دقم من انا لا تعرف شو اسوي بيك، فوق ما قاعد بغرفتي. اهو هم قال غرفتي هم قال غرفتي. اقول لك انت ليش تخلي اليوم انومك بالقاع؟ انت تريد نحط اليد براسك مثلا لو شنو؟ باع راح امشي لك اياها وخليك تلعب بال PC، وانا راح اكمل بالبلاي، بس اذا صار شي بال PC تعرف شو يصير بيك. شو يصير خليه يصير، واذا يحترق ال PC في دويليه. ايوه اخيرا خلاني العب. اي يا لعبه راح العب، خل العب ماينكرافت، صار لي كم ملاعبها. ايش قاعد يسوون؟ شباب امي تقول خل واحد من الوليد يروح يجيب صمون ويجي، هم يلا قولوا اني البيبي مالتكم. يلا رسول امشي روح. ها مودي امورك طيبه؟ يا معود قول يا الله انا توني قعدت، خلي مودي يروح، شنو كله انا اروح؟ رسول حيدر انا ما عليه، خلي الرسول يقوم. رسول مو خليتك تلعب بال PC، شنو وين طاير؟ روح جيب صمون بسرعه جاي العب هاني. ما علي انا هم قاعد العب. حيدر خلي رسول انا ما عليه. اصغر قوم خادمهم، انا ما اروح ما علي انا. شلون السالفه مودي؟ امشي كله هو. رسول تقوم ولا ما تقوم؟ ما اقوم. مودي ترى الرسول دا نخبث عليه هوايه، لا دا تنيمه على الشربايه، شمره بالقاع، تقوم جيب صمون، كيف تعدل على السياره؟ فلوسها كلها خلصتها، يلا قوم. مدحت وياك، يلا قوم. حيدر قلت لك ما اقوم يعني ما اقوم، انتوا شبيكم اليوم؟ انت وهذا طابقين علي. حيدر لو انت تروح لو رسول، انسى انا اقوم، خل اكمل تعديل. لك شنو يا ابو الحيادر اول مره تحكي حكايه بيها حظ. حلو حبيت، كلش حبيتك اليوم رسول، مو قاعد ارتب لك الحكي، تشبص بمصاريني، اني اول مره حكيت حكايه بيها خير، شو قوم قدامي؟ قم. كلاني كلاني وذا الوسطاني. باوع راح اروح، بس اذا طفوا ال PC شايف شو اسوي بيك؟ شلون دوخ هذول يا الله. ظل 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 ايش حل جراند. وخلص فلوسك عليه وترتب له الغرفة والطلعه والطببه وتجيب له باسكل وتجيب له دراجة، وانا مقضيها انام بالقاع. ولك تعال من الحكي، شو تعالى طالعه. اذا طبب لي اياها واشتري لي شربايه مثل الاوادم، مقضيني انام بالقاع. لو اخر خل راح اجيب صمون. لا روح روح. اي والله هم صدق، اني رسول ليش ما اجيب له شربايه؟ مودي خلينا على شربايه اليوم، ترى ما ابي حيل اشتري شربايه لخ، ترى اجي اشارككم وانام وياكم. ها اوه هي شنو هو؟ غرفة وثلاثة مشاركين بيها مانين عليه فوقها. دي طفضوها طفيه خلنا نام. هلو بهذا الشايخ فوقه ما راضي، ما يدرون انا بعمركم كنت انام بالمطبخ على الكاونتر. والله يا الله شلون جيل بعبع. نام نام. الله والله حلوة. دول دول دو اخر انت عليك؟ يا معود. لك بابا انت عليك بيه؟ انا احب ذن المقاطع. يا مقاطع مشغلنا ما شلون هن ما جهال. انت عليك عليك؟ اقول لك تشتري من يمي، اصعد فوق تصعد وياي، انزل جوا تنزل وياي. استغفر الله يا ربي. هجا هجا بيك؟ هجا مالته هذا. انا صاعد بغرفتي. هاك هاي ها. الله يا الله، هو هذا الوسطاني مظلوم بالبيت. رسول ايش راح تسوي النكل؟ بدي اروح اشتغل عندك ما اسوي. وشنو ما اسوي غير اخوك ما اسوي اي شيء. ياهو سوي سوي يلا. كافي توكلنا. اعصابك اعصابك. شو ابيكم انا شرايش انتم؟ خذ هذا الماي شربه. تعال. ايش بيكم انتم؟ ما ابي. هو البدء. منو سوى البدء؟ اكل؟ انا سوى اكل؟ منو البدء؟ هو انت قدامي. هو انت قلت له. شو قدام؟ يلا فوق يلا فوق مراهقين. اوي مو انا عمودي. اذا اسمع صوت اشملكم من فوق القاطين على الجوارين، وبعدين انزلكم جوا، وبعدين اضربكم شلاقه وادركم الباب الحلاق. صدق هي قديم بس يلا عادي. ولا صوت. ادبدزيه. ما تدايني 150,000؟ اقول لك ضلع ما تدايني 150,000؟ تسمعني؟ ضلع والله محتاج براس الشهر ارجع لك اياهن. صوت! اي ضلع سمعتني؟ ضلع هسه وراك ما تسمعني. ما اريد. نجيب اليد ترى كون ما خسرتنا فلوس. دعوفه شنو دافع من جيبك؟ باوع اذا ما تعطيني اليد راح كسر البيع على راسك. وانت شنو خو زلمة ترى هسه صيح حيدر عليك. دروح وحيدر اكبر فرق، شو تجيبها؟ هدى هدى بس تعطيني اياها. حيدر تعال شوف رسول شو يقول عليك. كافي شنو الصوت؟ ريان انت مو تريد ال Play. ما اريده. يعني اني من اقول لكم ما اريد صوت، ليش صوتكم واصل سابع جار؟ حيدر انت تدري بي انا احب ال Play وما اعوفه، بس رسول كل ساعة جاينا وماخذه من عندي، ولين خوفته بيك قال حيدر اكبر فارغ. انا قلت اي انت قبل عروق ذاني. حيدر انا ما عليه ما عليه انا. تعال ولك ادب تزيح. يلا هم زين راحوا حتى العب Play بغرفة مودي.